السلام عليكم. اليوم جيت نوجد معكم الكروكيتات اللي كيديروا الاسبانيول، اللي كيبيعوهم هكا في الكونخينادو، في البولصات، وانا جيت نوجدهم معكم بطريقتي. انا جربتهم وعجبوني، ومن عجبوني قلت علاش لا ما نشاركهم معكم. بالنسبة اللي ما كيعرفهمش يصاوبوا، كيجيو رائعين وحسن من اللي كيتباعوا من الزنقة. المهم هنايا عندي البصله داكشي اللي بغيتو، القياس اللي بغيتو نتوما. اللي بغا يدير غير شوية غيدير غير جوج بصلات، اللي بغا بزاف غيكثر، كيبقى على حسب كل واحد وشحال غادي يدير. عندي البصله، وهنايا عندي جوج ديال ال pechugas اللي قطعتهم رقيقين، ديال الصدر اللي قطعتهم رقيقين هكا، غسلتهم وملحتهم وقطعتهم رقيقين. اللي بغا يدوزهم في ال hachoir يفرتكم شوية هكا يفرتكم. المهم انا قطعتهم هكا trozos صغيورين صافي. وهنايا هاد البصله غنخليها حتى تعسل مزيان، نديرها معاها غير واحد القريصه ديال الملحة وقطيره ديال الزيت باش تحمر مزيان، تتحمر مزيان، تتقلى مزيان. عاد نكب فوق منها هاد ال pechuga هادي وعاد نشارك معكم باقي المقادير. المهم تجربوهم ما غاديش تندموا عليهم. دابا هنا فاش تحمرت البصله، يعني فاش تحمرت غادي ندير هاد الدجاج صافي. غادي نديرو، غادي نخليه معاها عاوتاني كيتحمر حتى هو شوية، حتى ياخذ اللون ديالو ويطيب، وعاد غنطفي عليها وندوز نوجد الصلصه. هذا هو البصله. هنايا دابا باش جيت نوجد البيشاميل باش غنصاوب الكروكيتات ديالي. هنايا كاين الطحين، غادي ندير على حسب الخليط. هنايا عندي طرو ديال الحليب ها هو، وهنايا الزبدة هذه اللي كناكلو منها. المهم هذه ديال الليدل، درت هذا القياس هذا ها هو بحال النص ديال وحده، ما خاصو واحد شوية وصافي. ها هي غادي ندير هاد الذوب وعاد ندير فيها الطحين. هنايا عندي البزار والكوزه والملحه صافي، هادو هما اللي كيدار فيها هادشي اللي كاين. المهم انا حاطه حدايا هادي ساعة تهرست، غنطبقو صافي، غنرد هادي فوق البوطه الذوب وانا كنصاوب فيها الطحين. المهم هنا الزبدة ديالي كتذابت، هانتوما شوفوا شحال ولات صافي. غنبقى ندير الطحين بشوية، ندير ونحرك بحال هكا. كلشي راه كيعرف الطريقة ديال البيشاميل. هكا خاص باش كيتحمر هاد الطحين وكيعطي واحد البنه زوينة. كنزيد الطحين بلا عبار، غير كتشوفوا ملي تنشف هكا تولي ناشفة، عاد غنكبو فوقها الحليب صافي. دابا شد اللي كنصاوب كيتحمر هاد الطحين مع هاد الزبدة كيعطي واحد المذاق واعر صافي. دابا غادي نكب الحليب هنايا، غادي نكب الحليب. راه بدات كتحمر مع الفراخ ولكن معليش. انا هنايا هاد الكاس هذا درت فيه دروك الحليب صافي. غادي نحرك باش ما تطول. المهم حتى اللي بقات لهم حبه هكا ولا شي حاجة يدوزها في المولينيكس ولا يضربها بالدرة وصافي. انا ها ما بقاتش يعني صافي، هي كتذوب صافي. غادي نتصامروا عليها هكا حتى تعقد. غنكمل بعدا كمية الحليب كلها، لترها هو كبيتو في مرة بحال هكا. صافي غادي نتصامر عليها هكا حتى تعقد، وعاد ندوز نكب فيها الدجاج ديالي. دابا هنايا غادي ندير هاد الكوزه والبزار والملحه. هاد الكوزه كتعطيها واحد المذاق زوين حتى هي صافي. هادي العطريه اللي في الكروكيطات، هادشي اللي كاين، غير الملحة وصافي صافي. دابا غادي نخليها تتعقد ونرجع نشارك معكم. دابا هنا شوفوا البيشاميل ديالي كي ولات، خليتها قصاحت هانتوما، كتولي ما كتجي محبة ما حتى شي حاجة، داك الطحين ما كيتقوق ما والو، المذاق كيجي فيها رائع وبنين بزاف. دابا هنايا غادي ندوز نخوي فيها هادشي هذا صافي. دابا غادي نخوي فيها هاد الشرموله اللي طيبت هكا، هانتوما كلها. هاد البصيله حتى هي فاش كتحمر هكا وتولي معالكه كتجيب لينا بزاف. المهم جربوها بهاد الطريقة وغتشوفوا. دابا اللي بغى يلوح شي شوية ديال ال queso يلوحو، اللي ما بغاش صافي بلاش، انا ما غاديش ندير. صافي هانتوما يجيو الكروكيطات رائعين. دابا هذه خاصها تدخل للثلاجه، ولا الا كنتو زربانين عليها للفريغو. انا غندخلها على الثلاجة، غنديرها في واحد الطاسه بالغلاقه وغادي نسد عليها وندخلها للثلاجه، وداك الساعات فاش غتوجد غادي نرجع، فاش تقصاح غادي نرجع معكم باش غادي نكركبهم ونديرهم في ال chapelure والبيض وندوزو نقليوهم. يلا صافي. هنا فاش ضربت هذه هنايا، هذه هما العجينة ديال الكروكيطات ديالنا، خليط ماشي عجينه. صافي شوفوا كيف ولا، هانتوما ولا قاصح كما كتشوفوا. المهم كما درت ما كاينش باين مزيان، ما فهمتش علاش. صافي دابا غادي نهزوها، اللي بغي غادي ندهن يدي بعدا بالزيت، نسيت بحال هكا. دابا القياس اللي بغينا حنايا غادي نديروه، يا اما هكا مكورين يا اما هكا طوالين. المهم القياس اللي بغيتو نتوما هكا، راهم كيتشكلوا بسهولة. المهم انا غنمشي واقيلا على هذا القياس هذا. هانتوما صافي ديروا لهم بحال هكا باش كيجيو على شكل بحال اللي كيتباعوا نيشان. هانتوما وغادي نحط هنايا في هاد ال chapelure هذا باش يجيكم باين. غادي نبقى نحط حتى نقور الكمية اللي غادي نمرضخ نديرها في البيض، يعني غنديروهم في البيض ونوليو نرجعوهم عاوتاني تماك ال chapelure، ومن ال chapelure عاد نخلوهم يبردوا عاوتاني واحد شوية على ما نسخنوا الزيت وصافي. هانتوما كيجيو بنانين صراحة، وراهم ساهلين ماشي واقتصاديين، ماشي شي حاجة كثيرة فيهم، وكيعجبوا الوليدات. هانتوما اللي بغى يديرهم هكا مكركبين يديرهم بحال هكا. هانتوما وغادي نديرها هنا في البيض وغادي نولي نرجعها تما نيت بحال هكا. تبغى يخدم فرشيطه يخدم، انا كنخدم يدي على هذا الشكل القياس. صافي درتهم هنايا وغادي نولي نردهم هنايا بحال هكا باش كيجيو محمرين ومقرمشين بحال هادوك اللي كيتباعوا في البوصات عند السبنيول. هانتوما المهم هادو كنعرفوا شنو فيهم وصحيين. مرة اخرى نديرهم معكم البطاطا والفرماج، يجيو بنان بزاف عاوتاني حتى هادوك. طاحت صافي. دابا غادي نستفهم في شي بلاطو وغنتسامر عليهم كلهم بحال هكا حتى نكملهم ونرجعو نوريكم فاش نبغي نقليهم. دابا الكروكيطات ديالنا من بعد ما كملتهم بالبيض وال chapelure هانتوما كلهم بحال هكا. صافي دابا رديت الزيت كيسخن، غادي نسخن الزيت مزيان وعاد ندوز باش نقليوهم، نخليهم اللون ديالهم غير dorado ماشي نحمروهم بزاف ويطيبوا من الداخل وصافي. هادشي اللي كاين. شوفوا هذيك الكمية داك الخليط تبارك الله ما شاء الله شحال قطع لي. المهم الا بغيتو تضاعفوا المقادير وتفرقوهم هكا بطويصات وداكشي وتدخلوهم للفريغو فيما تبغيو تجبدوهم وكتقليو كيجيو ساهلين. انا هكا كندير ليهم بعض المرات. صافي شحال هذيك كنت كنديرها بزاف، دابا راني ميكت عليها، كنت كنديرها commande لواحد الصبنيوليه شحال هادي. ايوا دابا ها هي، دابا درتها هنايا وغادي ندوز باش نقليها ان شاء الله. دابا هنايا من بعد ما سخن الزيت صافي غادي نهز وغادي نحطها. نتوما ما كيطرطقوا ما حتى شي حاجة هكا. انا عمرت الطنجره ديالي وخاص الزيت يكون غالب عليهم باش يجيو محمرين، ما يجيش جهة محروقة وجهه بيضاء وجهه، المهم باش يجيو بحال اللي كيتباعوا تماما. وصدقوني الا جربتوهم ما غيولوا عندكم حتى نديم وما غاديش تندموا عليهم. المهم انا ما عابراش دايرة شي كبير وشي صغير، شحال هادي فاش كنت كنبيعهم كنت كندير قد قد، كنت كنحط حدايا واحد الميزان صغير ونبقى نعبر ولا ندير عيني ميزان. دابا دايرة شي كبير وشي صغير على الكرش. انا هاد الكمية ما نقليهاش كلها، غادي نخليها ما يتكل دابا، والاخرى غادي ندخلها لل congélateur. صافي بحال هكا هانتوما، وخاصهم يكونوا ناشفين. ها عاد تقليوهم، شفتوا اللي زربان عليهم يديرهم في الفريغو عاد يدوز يقلب يجمدوا شوية. انا راه غير خليتهم على براها. صافي دابا غنحمر هداك الشيء ونحيدو وعاد نكمل اللي باقي ليا. دابا هنايا فاش كملت الكروكيطات ديالي، شوفوا ما شاء الله كيف جاو. يا نتوما ياك جاو بحال اللي كيتباعوا نيشان، وغادي تجربوهم والله ما تندموا عليهم، كيجيو بنانين بزاف. كنتمنى تجربوهم. ودابا غادي نحط التليفون وغادي نقسم معكم وحيده. اجي فتحه شدي، هانتوما شوفوا، شفتوا التحميره كيفاش كتجي، كيجيو مقرمشين ومن الداخل يعني داك الكريمة اللي فيهم. هانتوما تبارك الله ما شاء الله كيجيو بنان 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 بزاف وساهلين. هانتوما والوليدات راه هادشي اللي كيبغيو راه هادشي الساهل. اللي بغى يديرهم في هذيك الفريدوره، انا ما نجربهمش فيها ما عرفتش، المهم نجربهم هكا في المقله. هانتوما دابا هانتوما باش غادي نقسم معكم واحد الوحيدة، شوفوا كيفاش كيجيو. هانتوما كيجي داك الكريمة ديالهم وكيجيو طايبين من برا ومن الداخل. هانتوما وكيجيو مقرمشين. وكما كنقول لكم دائما نتمنى تجربوهم وما غاديش تندموا عليهم الا جربتوهم، وتبارطاجيوهم مع احبابكم وصحابكم، ونتمنى يعجبوكم يا ربي، ويجيكم الفيديو خفيف ظريف وتجيكم الطريقة سهلة وتجربوها علاش لا. وشكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.